لو انت في تالتة ثانوي وبتعمل الحاجات دي فاعرف انك مش هتجيب مجموع. وده مش احباط يا صديقي، الغرض من الفيديو انك لو ماشي غلط تعرف ايه الصح وتبدأ تطبقه وتلحق نفسك. وقبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان تتابع معانا اول باول وما يفوتكش اي حاجة من الفيديوهات الجاية. يلا بينا. اول حاجة كتير من الطلاب بتقع فيها فخ الاطمئنان. هتقولي يعني ايه يا دكتور؟ ما توضح كلامك. حاضر، تعال اقولك يعني ايه. انك تدخل على المذاكرة واول حاجة تعملها انك تروح تشوف انت خلصت ايه امبارح الاسبوع ده مثلا، فتلاقيك خلصت من كل مادة حوالي فصلين وتقريبا مش مراكم اي حاجة، وماشي مع المستر والدنيا جميلة وفرحان وحاسس نفسك انك اعلى واحد في زملائك. وكل ما تشوف حد بيقول انه مراكم ومضغوط تضحك في نفسك كده وتقول انت اللي مستواك ضعيف ومش حمل الثانوية. احب اقولك لا، هو مش ضعيف ومش حمل الثانوية، انت اللي ماشي غلط وعقلك الباطن خيل ليك ان المواد سهلة. الموقف ده حصل معايا انا فعلا. لحد اول 3 شهور في السنة تقريبا كنت حاسس نفسي عبقري واعلى من اي حد، لحد ما اتصدمت بالواقع وعرفت اني كنت ماشي غلط. مش معنى انك خلصت فصل او فصلين يا صديقي وحسيت نفسك انك فاهمهم جدا ولما جيت تحل عليهم مش وقف معاك ولا سؤال، وده ما بيحصلش، انك خلاص تطمن وتقول انا تمام في المادة دي وتستهتر فيها وتبدأ واحدة واحدة تقلل وقت المذاكرة بتاعتها. صدقني دي أخطر نقطة ممكن تسمعها طول السنة، ومحدش هيقولها لك غير اللي عاشها فعلا. أنا عملت كده في الأحياء، كنت بحبها جدا وفاهمها كويس والدنيا تمام والمدرسين فرحانين بيا وبيقولوا إن هرتب على الدفعة، واتفاجئت يوم النتيجة إن نقصت فيها 15 درجة وفي باقي المواد كلها 20 درجة. بس الامتحان في السنة بتاعتنا دفعة 23 كان صعب فعلا، بس مش لدرجة ان نقص 15 درجة يعني. المهم يا صديقي علشان ما طولش عليك، اوعى تتخدع في اي مادة وتقول عليها سهلة، لانها بنسبة 90% هتعورك في المجموع. تعال ندخل على تاني نقطة معانا، التأجيل. تلاقي نفسك مزنوق زنقة ما يعلم بيها الا ربنا، وعمال تطمن في نفسك وتقول لسه بدري لسه بدري، وتسمع في الفيديوهات بتاعت ازاي ذاكرت في اخر 3 شهور وجبت 95%. انا مش عارف اقولك ايه، بس انك تصدق حاجة زي كده فانت معلش في اللفظ تعبان في دماغك. والله بكلمكم بعشم وبقول لكم نصايح فعلا حقيقية من واقع التجربة اللي عشتها، علشان خايف عليكم وعلى مصلحتكم. الخلاصة، ما ينفعش ابدا تصدق الكلام الاهبل ده. اللي بيذاكر وبيتعب طول السنة بيلاقي ومفيش حد هيبدأ في آخر 3 شهور وهيجيب مجموع ويتساوى باللي تعبان طول السنة. مستحيل. تالت نقطة معانا وهي إنك تذاكر علشان ترضي ضميرك، يعني تدخل على المذاكرة وما عندكش أي طاقة أصلا وبتذاكر وخلاص علشان اسمك في تالتة ثانوي وبتعمل اللي عليك قدام أهلك. صدقني اللي بتعمله ده ملوش أي لازمة وبتتعب في نفسك على الفاضي. جدد نيتك وابدأ مذاكرة جد وما تضيعش وقت، وهتحس فعلا إنك فرقت عن اللي حواليك. رابع نقطة معانا إنك بتهمل في نفسك على حساب المذاكرة. الكلام ده للناس الدحيحة، ده غلط والله وضرره أكتر من نفعه. صحتك هي مصدر قوتك الحقيقية في السنة دي، لأن الصحة العقلية مرتبطة بالصحة الجسدية، فلازم تهتم بنفسيتك كويس وتاكل أكل صحي على قد ما تقدر، ولو في إمكانية تلعب رياضة لو ساعة واحدة في الأسبوع، حجز كورة مثلا، صدقني هيفرق كتير. النقطة الخامسة والأخيرة معانا وأشدهم خطرا وهي التليفون. ده أكبر عدو ليك في السنة دي. عارف إنه بقى زي عادة عندنا كل يوم، بس أرجوك حاول تبعد عنه على قد ما تقدر. مستقبلك أهم، أو على الأقل اقفله وقت المذاكرة. والموضوع ده هنبقى نخصص له فيديو في المرات الجاية لو حابين، ابقوا اكتبولي في التعليقات. وبكده يكون فيديو النهاردة خلص. صدقوني الحاجات دي معظم الطلبة بتقع فيها، فخدوا بالكم كويس وركزوا على هدفكم. وبس كده، في نهاية الفيديو ما تنساش تصلي على النبي وتدعي لإخواتنا المستضعفين في غزة والسودان إن ربنا ينصرهم. ولو لسه ما اشتركتش في القناة تنزل دلوقتي تشترك علشان تكمل معانا الرحلة وتستفاد من تجارب اللي قبلك وتتعلم من غلطاتهم. ربنا يوفقكم ويكرمكم ويكبر بخاطركم ويحقق أحلامكم. سلام.